السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش ديروا الاحماء، الاحماء بهذه الطريقة بالنسبة للناس المبتدئين يحاولوا يديروا هذا الاحماء. طبعا هادشي كنديروه للناس الايجابيين، الناس اللي باغيين تمارس الرياضة، الناس اللي باغيين يستافدوا. حنا هنا عندنا الناس الايجابيين. تنتسوبلا غير بشوية عليا، تناخد الراحة ديالي. وديما تنكون مركز مع راسي، اي حاجة اي حركة بنديرها خصني نكون مركز. بشوية عليا كنرجع هنا، كنرجع بشوية عليا باش نرتاح. وكلشي كنديروه بالخفه، طاق طاق طاق، تنجرش بزاف، ما تنبقاش واحد المدة وانا جار صافي. وكنرتاح، كنرجع ديك المسافة اللي جيت فيها. انا كنتجبد صافي، تنعاود نطلق رجليا شوية، سخن، جبد صافي، بكل هدوء. هذا هو ال sport. ال sport تنديرو غير في الهدوء، ماشي بالجهالة، حيت الجهالة كاينه بلاصتها. هنا هادي سميتها الرياضة، كنديروها غير بالعقل، حيت عندنا واحد الجسم خصنا نحافظو عليه وديما نتكيسو عليه، ماشي نهلكوه. شوية عليه وتنراقب رجليا، تنطلق رجليا، تنشوف الامور كيفاش. هنا كنبدا PPS، تنعاود نشارجي وفي نفس الوقت راه تنسخن باش نتفادى الاصابة، حيت الا درت footing ومباشرة تشبت وجريت vitesse نقدر نتعرض للاصابة. ولكن ملي كندير هاد les indicatifs، هادو les indicatifs هادو اللي كيتسماو تما PPS، كاينه حصة كتكون خاصة ديال PPS، هذيك تتكون خاصة PPS PPG، وتيكونوا داخلين الدروج تا هما. ولكن هذه اللي تندير انا، هذه خصك ديرها على الاقل نقدر نقول لك يوميا، الا في واحد الحالة بحال مثلا كان عندك شي relâchement نهار الاثنين مثلا مورا شي sortie ما كديرهاش. ولكن ملي تيكون عندك ملي كتكون عندك السيريات وكذلك les fartleks ال sortie راه كدير هادشي راه كديرو. هادو هما اللي تيعطيوك القوة، وكت حتى الاصابة ما كتعرضش ليها، وكتجري جريه مقاده وكتمشي مرتاح وكتجري مزيان. انا دابا راه بديت كما كتشوفوا، كل حركة كندير من هنا جوج. يمكن لكم دابا ديال الحصة الاولى انا ما غير كنوريكم وصافي. اما déjà خصني نكون لابس غير الشورت تقشر طالعين ونخدم. انا هنايا كنوريكم الحركات كيفاش ديروا وصافي. ولكن يمكن ديروا ثلاثة الحركات، ولكن غير بشوية، تندير واحد 10 متر ولا 12 متر وتنبقى تنخدم، تنسخن شوية بشوية، تنرد البال رجليا. كنعاود نرجع تاني بشوية، تنعاود نخدم تاني هاد الحركة هادي ايزيه كي تيمشيو مع رجليا. يلا شوفوا معايا هاد الحركة الاخرى، هاد حتى هي ديروها، هادي حتى هي ما تحقروهاش، مهمة. اللي تيقول لك راه تضرني جنابي، تنحس بجنبي، تتجري، درتي شي دوره، شي virage، ما كدورش صحيح، كدور مرخي، كيطلع لك الجنب. خدام هادو تا هما مزيانين. هادي حتى هي ديروا هاد الحركة مهمة. هادي حتى هي، هادي كنشوفها بزاف عند الإثيوبيين، الكينيين، الناس ديال الماراطون كيديروها بزاف. كتعطي واحد التوازن والجريه تتكون قاده. حتى هي ديروها. هادي حتى هي هاد الحركة ديال المحترفين. كنعطيكم انا شي حاجة professionnelle، كنجيب لكم شي حاجة غير شي حاجة اللي موثوق منها دولية. انا هادي حتى هي ديال المحترفين، الناس تاع الماراطون، حتى هي كتعطي واحد القوة واحد. زيد هاد الحركة حتى هي ديال المحترفين، هادي حتى هي راه مهمة، كتعطي واحد القوة للرجلين. هادشي اللي الحمد لله تنبحثوا عليه وتنجيبوه لكم وكنمثلوه لكم هنا. هاد الحركة اخرى، هادي كانت داخله، هادي دابا تنديرها خارجه، ركبتي خارجه. حتى هي مهمة هاد الحركة حتى هي، وهادي حتى هي راه مزيانه كتصحح. هاد الحركات كاملهم اللي درت لكم حاولوا ديروهم. وهادي حتى هي حركة ميزان négatif كتصحح الرجلين. حتى لهنا صافي تنكون كملت. دابا راه جاي عندكم، دابا بغيت نهضر معكم، دابا بغيت نتكلم معكم، نعطيك الخط. السلام عليكم. بالنسبة لهاد الحصة هذه كما شفتوا، هادو هما les indicatifs BPS. هادو كنديروهم مورا السخونيه، يا اما كتكون عندنا حصة BPS خاصة، واما ملي تندير السخونيه تتكون عندي مثلا les fartleks ولا السيريات ولا هاد les indicatifs راه مهمين. هادو كيحميوك من الاصابة وكتمشي مرتاح وكتمشي صحيح. هاد الحركات هادو normalement خصكم ديروهم بالشورت. انا علاش درتهم بال survêt؟ لان انا هنا باش نوريكم هادشي كله اللي درت انا غير تنوريكم. لذلك تنوصيكم انكم تعودوا ديروا هاد les indicatifs. راه الدراري كيتبليساو، كيتعرضوا للاصابات بسبب بانهم كي تيدير السخونيه تيتسوبلا تيدير سميتو les fartleks directs. لا، ضروري خصك دير هادو، منها كتسخن مزيان ومنها كتصحح رجليك و ما كتعرضش للاصابة. جربوا هاد القضية هادي. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، والسلام عليكم.